تم استهدافنا من الطيران الروسي المجرم، وبإذن الله صامدين. نحن شعب عزل، نحن مدني، يعني ما بحيزتنا شيء أبدا أبدا، وإن شاء الله صامدين. نحن شعب الأعزل صامد، بس أنا بلوم على الدول الكبرى ودول العربية ودول الإسلامية، كلهم كذابين وما فيه غير بالحكي. اللي بدهم ينقذونا أنقذونا. الله